إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محبة ومناقشة، هذا هو عنوان خطبتنا، والله أسأل أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. سئل أحد المصلحين: هل يوجد جيل مثل جيل الصحابة؟ فقال: لا. قيل: ولما؟ قال: لأنه يلزمهم أن يكون لهم شيخا مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي إذا أردت أن توجد جيلا مثل جيل الصحابة رضي الله عنهم فيلزم لذلك وجود شيخا مثل النبي صلى الله عليه وسلم. قيل له: ما الذي بقي؟ قال: الذي بقي أن نتمثل بهم، أي أن نتشبه بهم، أن نتشبه بصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الجيل الذي اختاره الله عز وجل لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم، هذا الجيل الذي رباه النبي صلى الله عليه وسلم، فكان على أعلى مستوى في التفاني لخدمة هذا الدين العظيم، وكانوا على أعلى مستوى في محبتهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستحقوا بذلك رضا الله تبارك وتعالى ورضا رسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. وقال الله عز وجل: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. وفي الصحيحين من حديث عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير أمتي قرني، وفي رواية: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. هؤلاء هم القرون الثلاث الأول، خير الناس على الإطلاق، وهم المعنيون بقول الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فالصحابة رضي الله عنهم هم المقصودون بهذه الآية ابتداء،
ثم من بعدهم أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فما شكل هذه المحبة؟ محبتهم لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم في زمان يزايد فيه الناس على محبة الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ويدعون أنهم أكثر الناس حبا لله ورسوله. قال الحسن: ادعى قوم محبة الله عز وجل فابتلاهم الله عز وجل بهذه الآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ليست المحبة ادعاء، وليست المحبة كلاما، إنما المحبة أفعال وعلامات ودلالات وبراهين. هكذا تكون المحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحن مقبلون على شهر ربيع الأول، يستعد الناس لاحتفالهم بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، التي هي من أعظم البدع كما سنبين في المناقشة. في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي القوم أبو بكر وعمر، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أظهرنا واقتطع دوننا، فقام الناس أي يبحثون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خشية أن يصاب بأذى. قال: فخرجت وخرج الناس يبحثون عن رسول الله، كان بين أظهرهم واقتطع فجأة. قال: فقمت أبحث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجدت حائطا، الحائط اللي هو البستان المسور. قال: فالتمست بابا فلم أجد، يريد أن يدخل هذا الحائط فبحث عن باب له فلم يجد. قال: ووجدت جدول ماء، جدول الماء اللي هي العين التي تجري إلى داخل البستان يجري فيها الماء. قال: فأردت الدخول فعجزت. قال: فاحتفزت كما يحتفز الثعلب، أي جمع أطرافه ودخل من هذه العين إلى داخل البستان. قال: وجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مسند ظهره إلى الحائط، فلما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو هريرة: قلت: نعم يا رسول الله. قال: ما الذي جاء بك؟ قال: يا رسول الله كنت بين أظهرنا واقتطعت دوننا، فقام الناس وفي القوم أبو بكر وعمر أي يبحثون عنك خشية أن تصاب بأذى. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي هريرة: يا أبا هريرة، خذ نعلي هاتين، وأول من تلقاه خلف هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله موقنا بها قلبه، فأعطه النعلين وبشره بالجنة. قال: فخرجت فأول من لقيته عمر ابن الخطاب رضي الله عنه، فأعطيته النعلين وبشرته بالجنة. قال: فضربني ضربة خررت لستي، يعني ضربه ضربة وقع على ظهره. قال: فذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجهشت بكاء، أي على وشك البكاء، في عينيه الدموع. قال: فلما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجهشت بكاء قال: ما بك يا أبا هريرة؟ قال: يا رسول الله قلت خذ نعلي هاتين وأول من تلقاه خلف الحائط فكان عمر، بشرته بالجنة فضربني ضربة خررت لستي، أي وقعت على ظهري. قال: فبينما أنا أتكلم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ ركبني عمر، أي جاء على أثري، أي لحقه. فقال عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أأنت قلت لهذا أن يقول هذا؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر: نعم. قال عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، خل الناس يعملوا، يعني
لو كل واحد هتقول له قل لا إله إلا الله وتدخل الجنة سيقولونها، ولكن سيتركون الصلاة ويتركون الصيام ويتركون الحج ويتركون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ويتركون العبادات ويتكلوا على هذه الكلمة. قال يا رسول الله خل الناس يعملوا، فنزل النبي صلى الله عليه وسلم على رأي عمر وقال خلهم يا عمر. الشاهد من هذا كيف كان خوف الصحابة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومدى حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم في زمان يزعم فيه الكل أنه يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي صحيح مسلم أيضا من حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه لما انتقل النبي صلى الله عليه وسلم إلى دار أبي أيوب الأنصاري، كانت دار أبي أيوب عبارة عن طابقين دورين، فاختار النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون في الطابق الأرضي، وهذا من حكمة رسول الله أنه هو يختار الدور الأرضي. قال السفل أرفق بي يغشاني أصحابي، السفل أرفق بي يغشاني أصحابي، يعني يأتي الناس لزيارتي فيكون الدور الأرضي أو الطابق الأرضي أرفق بالضيوف، ومن ناحية أخرى حتى لا يجرح عورة البيت، عشان يطلع الدور الثاني هيعدي على الدور الأولاني ويجرح عورة البيت. وهذا من آداب رسول الله صلى الله عليه وسلم مع صحابته. قال أبو أيوب بينما أنا أمشي ذات ليلة إذ فزعت. لما الصحابي يقول لك أنا فزعت يبقى فزع، وفزع مش زي الفزع والخضة بتاعتنا احنا، لا، فزع حقيقي. قلت في نفسي أمشي على سقيفة تحتها رسول الله والله لا يكون هذا أبدا، فانزويت أنا وزوجتي في ركن لي، خدوا ركن كده وزاوية في البيت وقعدوا عشان ما يمشوش فوق رأس رسول الله. قال وفي ذات ليلة انكسر حب لنا أي زير لنا، زير ماء. قال فجئت بلحافي والله ما لنا غيره، وجففت الماء بهذا اللحاف خشية أن تسقط نقطة ماء على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما عندوش غير اللحاف واحد بيتغطى به هو وزوجه. قال جئت به وجففت الماء بلحافي والله ما لنا غيره. وفي ذات يوم قدمت له طعاما وكان فيه بصلا أو ثوما فلم يأكل صلى الله عليه وسلم، فقال أبو أيوب أحرام هو يا رسول الله؟ قال لا، أي ليس بحرام، ولكني أناجي من لا تناجي، أي جبريل ينزل عليه الصلاة والسلام فيخاطبه ويدارسه، ومعلوم أن الملائكة تتأذى مما تأذى منه بنو آدم، لذلك نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن من أكل بصلا أو ثوما أي في يوم الجمعة على صفة خاصة فلا يقربن مسجدنا، لأن ينبعث منه رائحة كريهة، رائحة البصل والثوم والكراث رائحة نفاذة. فلم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم هذا الطعام لأن جبريل ينزل عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي أيوب قال ليس بحرام ولكني أناجي من لا تناجي. فقال المحب يا من تزايدون على محبة الصحابة للرسول، قال المحب يا رسول الله لا ريب أكره الذي تكره، أكره الذي تكره. لم يأكل منه مع أنه حلال، ولكن بمجرد أن النبي صلى الله عليه وسلم تركه. وجد النبي صلى الله عليه وسلم شابا يلبس خاتما من ذهب في أصبعه، لابس خاتم ذهب في أصبعه. طبعا شبابنا النهاردة خاتم ذهب في إيديه وسلسلة في رقبته وإنسيال وحظاظة في دراعه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونسأل الله أن يردنا وأن يرد شبابنا إلى الإسلام ردا جميلا. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم الخاتم وطرحه على الأرض وقال يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيضعها بين يديه، يعمد أحدكم إلى جمرة من نار
وفي صحيح البخاري قال صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحرى أي الزنا، والحرير أي لبس الرجال للحرير، والخمر أي شرب الخمر، والمعازف. فطرح النبي صلى الله عليه وسلم الخاتم وانصرف، فقال الناس لصاحب الخاتم: خذ خاتمك فانتفع به، خذ خاتمك فانتفع به. فقال الرجل: والله ما كنت لآخذه بعدما طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم. زينب بنت جحش رضي الله عنها، وكانت من أشراف القوم ومن علية القوم ومن أغنى القوم وذات نسب وذات جمال. أمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تنكح زيد بن حارثة رضي الله عنه، فأبت. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: بل فانكحيه. فقالت: يا رسول الله لست بناكحته، أين أنا وأين هو؟ من أنا ومن هو؟ هو مولى من الموالي، كيف لي أن أتزوج مثل هذا؟ فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم وظل يأمرها بالقبول. فبينما هما يتحدثان إذ نزل قول الله عز وجل: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. فقالت: يا رسول الله أترضاه لي منكحا؟ قال: نعم رضيته لك. قالت: قبلت الزواج منه. فتزوجت منه، وبعد مدة طلقها زيد، فشرفها الله عز وجل بأن كانت زوجة للنبي محمد بعد قضاء مدة زيد رضي الله عنه. بركة الامتثال لأمر الله وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. ارتقى النبي صلى الله عليه وسلم المنبر ذات يوم وقال لأصحابه: اجلسوا وأنصتوا. فكان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في هذا التوقيت حينما سمع النداء خارج المسجد في الشارع، فجلس وأنصت. فلما انتهى النبي صلى الله عليه وسلم وخرج، وجد عبد الله بن مسعود يجلس في الشارع، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما أجلسك هكذا يا ابن مسعود؟ قال: يا رسول الله، ها هنا بلغني أمرك، اجلسوا وأنصتوا. فجلست وأنصت، لم يقدم ولم يؤخر لحظة. مصطح وأبو بكر رضي الله عنه في حادثة الإفك، لما تناقل الناس خبر الإفك واتهموا عائشة رضي الله عنها مع صفوان بن المعطل السلمي رضي الله عنه، وكان من هؤلاء الذين تناقلوا الخبر واحد فقير من فقراء المهاجرين اسمه مصطح ابن أثاثة. مصطح نقل الخبر فقط، مجرد أن سمع الكلام ونقله لغيره. وكان أبو بكر يعطيه عطاء شهريا، كل شهر بيديه اللي فيه النصيب ينفق عليه. فقال أبو بكر: كيف يتكلم على ابنتي وأنا أعطيه؟ كيف هذا؟ والله ما اتهمنا بهذا في الجاهلية أن اتهموا به في الإسلام، والله لأمنعنه. فنزل قول الله عز وجل: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ قال أبو بكر: بلى يا رب أحب أن تغفر لي، بلى يا رب أحب أن تغفر لي، بلى يا رب أحب أن تغفر لي. وعاود أبو بكر لما كان يعطيه لمصطح. بمجرد أن نزلت الآية امتثل الصحابة لكلام الله، وامتثل الصحابة لكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. جليبيب رضي الله عنه، وكان من الصحابة الفقراء المعدمين، وكان دميم الخلقة أسود الوجه، فقير لا يملك بيتا ولا يملك درهما ولا دينارا، ولكن يملك ما هو أعظم من ذلك، ألا وهو الدين، ألا وهو القرآن، ألا وهو محبة الرحمن، ألا وهو محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
طرق النبي صلى الله عليه وسلم دار رجل من الأنصار. قال النبي صلى الله عليه وسلم لصاحب الدار: إني أريد خطبة ابنتكم. قال الرجل على الرحب والسعة: يا مرحبا، يا قر عين ويا كرامة، مرحبا برسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي: إني لا أريدها لنفسي. قال الرجل: إذن لمن يا رسول الله؟ قال: لجليبيب. فقال الرجل: إخيه أو إنيه كما في إحدى الروايات. قال: يا رسول الله هل كان غير جليبيب؟ يعني شوف حد تاني، يعني هذا دميم الخلقة، لا مال له ولا درهم ولا دار ولا متاع ولا. فدخل الرجل لأم البنت وقص عليها القصص، فقالت مثل ذلك. فسمعت البنت هذا الحوار وعلمت أن النبي صلى الله عليه وسلم أرادها لجليبيب، فقالت: أتردون أمر رسول الله؟ قبلت منه الزواج. تزوجها جليبيب، فأذن النبي صلى الله عليه وسلم بالجهاد، فخرج جليبيب رضي الله عنه فقاتل حتى قتل، فوجده الصحابة رضي الله عنه مقتولا بجانب 7 قتلهم ثم قتلوه. إنه جليبيب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم افتقده. قال النبي للصحابة: هل تفقدون من أحد؟ قالوا: نفقد فلانا وفلانا. ثم قال: هل تفقدون من أحد؟ قالوا: نفقد فلانا وفلانا. قال صلى الله عليه وسلم: ولكني أفقد جليبيب. أين جليبيب؟ فبحثوا عنه فوجدوه بين القتلى قد قتل 7 ثم قتلوه. جاءوا به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فغسله وكفنه وصلى عليه، ثم قال صلى الله عليه وسلم: اللهم هذا مني وأنا منه، اللهم هذا مني وأنا منه، اللهم هذا مني وأنا منه. ودفنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فصارت هذه البنت التي قبلت الزواج من جليبيب أعظم النساء بركة ببركة امتثالها لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وببركة دعاء رسول الله لها: اللهم صب عليهما الخير صبا ولا تجعل عيشهما كدا كدا. فكانت من أعظم وأكثر النساء خطبة بعد وفاة جليبيب، وكانت من أعظم النساء مهرا ببركة امتثالها لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. هؤلاء صدقوا مع الله عز وجل فصدقهم الله. هؤلاء عرفوا أن المحبة ليست كلاما دخانا يطير في الهواء، إنما محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة لها تكاليف ولها أعباء ولها دلائل وبراهين. هكذا كان الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم مع الله ومع رسوله صلى الله عليه وسلم. لذلك جعلهم الله عز وجل مفاتيح نصر وعزة وتمكين لهذا الدين العظيم. هؤلاء هم الصحابة. ونحن مقبلون على الاحتفالات البدعية بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إليكم المناقشة الهادئة بعد جلسة الاستراحة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، هكذا كانت محبة الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ولو تكلمت عن مواقف الصحابة مع النبي عليه الصلاة والسلام لطالت الوقفة تماما، ولكني اقتصرت على هذه النماذج التي قدمت لها. طيب، ما هي المناقشة؟ حكم أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه الأمة في 2 ومع ذلك لم يحتفل بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهو من هو صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، صديق هذه الأمة، ثاني 2 إذ هما في الغار، وأبو
زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك لم يحتفل بميلاد النبي. وحكم عمر 10 سنوات وهو من هو فاروق الأمة، ومع ذلك لم يحتفل بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحكم عثمان 13 عاما رضي الله عنه وهو من هو زوج البنتين وصاحب الهجرتين، وهو أشد الناس في هذه الأمة حياء، ومع ذلك لم يحتفل بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. وحكم علي رضي الله عنه 4 أعوام وهو زوج بنتي النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يفعل الاحتفال بمولد النبي عليه الصلاة والسلام. وحكم الحسن 6 أشهر ولم يفعل الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، وهو سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيد شباب أهل الجنة، ولم يحتفل بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحكم معاوية وهو خير ملوك الإسلام، ومع ذلك لم يحتفل بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجاءت الدولة الأموية وفيها مثل عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه ورحمه الله، ومع ذلك لم يحتفل بميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجاءت الدولة العباسية وفيها مثل هارون الرشيد ولم يفعل المولد. وهذا وعلماء الأمة وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا وصدقا من بعد الصحابة ومن تبعهم، ومع ذلك لم يحتفلوا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والقرون المفضلة لم تحتفل بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا رواة الآثار كالبخاري ومسلم وأبي داود والترمذي وغيرهم لم يحتفلوا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولو كان الاحتفال بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم دينا لسبقنا إليه الصحابة، فهم أولى الناس بهذه المحبة، وهم أصدق الناس بهذه المحبة رضي الله عنهم وأرضاهم. قال مالك: لو كان فيه خيرا لسبقونا إليه. قال الإمام مالك رحمه الله: لو كان فيه خيرا لسبقونا إليه، أي لسبقنا الصحابة بذلك. طيب، من أين جاءت هذه البدعة؟ هذه البدعة اخترعها الفاطميون في عهد المعز لدين الله الفاطمي، فقد كان في زمانه الكفر البواح والفسق الصراح، حيث أباح الخمور وحلل كل الفروج وأعلن البراءة من السلف، وأعلن السب لصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتكفير الصحابة وتكفير من على رؤوس المنابر الذين يتكلمون بكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا التعيس هو أول من ابتدع المولد النبوي، وقد جعلها 6 موالد. هذا التعيس المعز لدين الله عمل 6 موالد، جعل مولدا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم جعل مولدا لفاطمة رضي الله عنها، وجعل لعلي رضي الله عنه مولدا، وجعل للحسن والحسين مولدا، وجعل مولدا لنفسه. اشمعنى أنا يعني؟ وجعل مولدا لنفسه. ثم قلد الفاطميين جهلة المسلمين من بعدهم. يبقى المسألة أول ما بدأت في عصر المعز لدين الله الفاطمي عند الفاطميين، ثم تناقلها جهلة المسلمين بعد ذلك. واعلم بأنه ليس عند المحتفلين بالمولد دليل على جوازه، وإنما هي نصوص يفهمونها على غير وجهها، أو آثار لا تصح، أو زلات لبعض المتأخرين من طلبة العلم. هذه هي المناقشة. هؤلاء الصحابة لم يفعلوا ذلك. الأئمة 4 مالك، أبو حنيفة، الشافعي، أحمد لم يفعلوا ذلك.
ولا واحد ممن تبعهم من رواة الحديث والأثر، وعرفنا من أين بدأت وكيف تناقلت، وعرفنا قبل ذلك كيف كانت محبة الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة، كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، أي اتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فوالله ثم والله ما تسلط أعداء الإسلام وما دخلت النكبات والأزمات والشدائد والمصائب والزلازل والأعاصير والبراكين التي نعيشها في زماننا ولم تكن على عهد أسلافنا إلا بسبب انتشار الحرام وبسبب انتشار البدع. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهذا كلام شيخ الإسلام ابن تيمية طيب الله ثراه. عودوا إلى خير الهدي، عودوا إلى هدي رسول الله، فهدي نبينا أكمل، هدي نبينا أكمل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا محبة الله ورسوله، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم فرج كرب المكروبين، وأزل هم المهمومين، واقض الدين عنا وعن المدينين، وفك أسر المسلمين، وأحسن خلاص المسجونين المظلومين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربي لنا أولادنا، اللهم ربي لنا أولادنا، اللهم ربي لنا أولادنا، اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إني أسألك بعزتك يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين أن تشفي أمي وجميع مرضى المسلمين. اللهم اشف أمي وجميع مرضى المسلمين، اللهم اشف أمي وجميع مرضى المسلمين. اللهم عافها واعف عنها. اللهم رب الناس أذهب عنها الباس واشفها أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، وجميع مرضى المسلمين. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. ولا أنسى أن أذكر أحبابنا بحق الله الذي عليهم من التبرع لبيت الله عز وجل. فأنتم تعلمون أن المسجد يحتاج إلى نفقات وإلى إصلاحات وإلى تجديدات، والله أسأل أن يجعل المال في أيدينا لا في قلوبنا. ثم لا أنسى أن أذكر الأحباب بأن نصلي صلاة الغائب على إخواننا في ليبيا وفي المغرب، صلاة الغائب. نسأل الله عز وجل أن يتقبلهم عنده في الشهداء، إنه ولي ذلك ومولاه. والسلام عليكم ورحمة الله.